اللي عنده بصير بفوت عليه الثاني. سمعته؟ غلطانة. اجى شيء على وجهك؟ لا. اجى شيء على وجهك؟ لا بس شوف شوف من قدام وجهي. الحمد لله. Golden var. Golden yok. Silah yok. Hayat yok. الله اكبر عليك. لسه ما طلعت. توخدت. ما طلعت. العالم وعيت وصارت تعرف انه ما لازم تزوج اولادها على بكير. العالم وعيت وصاروا لا لا. يلا. اهلين ام سامر يا ميت، اهلا يا والله بدها فنجان قهوة. الا الله، حسبنا الله ونعم الوكيل. مين ما الله يغضب عليك. انا ام سمير ما ام سمير. الله يوفقك. الله يوفقك محارب. ليك مرهم الصوص طالع لك، ها بدي اجيب لك اياه لعصعوصك عم بيزنزن. دعايات. شو بك؟ هلا طيب انت طب مدري شو بولات شو برد، يمكن مدري رافسو كلب، والله ما بعرف. يسمع فيروز. شو بك يا رجال؟ شو في؟ علقت الكستنة هون. يتمسى يتمسى. تمسي ام سامي، تمسي وقوليها منيح. يلا. بعد بدي سلطين ع ايامنا. يلا يلا بس هيك عم ركوز يا رجال. ما عم بقدر اوقف. وقت الواحد بده يصطبح يسمع فيروز يا رجال اهداء. تحب تعمل شيء قبل؟ خلصت يلا يلا. عيد. والشعر الغجري المكنون يسافر في كل الدنيا، لكن سماءك ممطرة وطريقك مسدود مسدود. هذا الدكتور الضراب ما عم يرد على الواتساب. شبو؟ ما عم يرد على الواتساب. هذا الجيل على كروت. كانت الصور نتصورها ونطبعها على كروت. اي والله على كروت، ما مثل هذا الجيل على كروت. يخرب بيتك يخرب بيتك. يبعث لك يبعث لك داء ما له دواء. وينه هذا لهلا يا الله؟ وينك لهلا يا رجل؟ حدي شافني وانا جاي. والله والله نسيت. على ايامنا كانت المسلسلات. ليه نازل يا مشحر؟ يلا يلا. طمني ازعاج. مش فيها. طبعا نشتغل مونتاج. يلا يلا. 2 1. لا تنسوا تشتركوا بالقناة. ايه تشتركوا بالقناة ايه و